نطفي. ايه؟ نطفي. لا لا خليها شغال. خليها شغالة ايه؟ خليها شغالة. بس عادي. رجع ورا شوي. كنترولو جانجو. أنا أقول لا تانك. ماركوس ناهل قدام السيارة. قدم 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 قدم. وخر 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 وخر. وقف. وخر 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 وخر. قدم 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 قدم. نزل. أوقف السيارة ونزل مش مقصر. غلس كمان؟ على كده مش أقدر ولا ذلك.